قمر ده؟ اوبا ده بطل يا عسل انت يا ولا. قمر. انت بتقول ايه؟ في حاجة هدوها منك ليه؟ لا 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 مفيش. هو في ايه؟ انت بلع ايه؟ بلع كلاب؟ بلع ده حيوانات بتتكلم، ده مش بشر، ده مش صوت راجل حتى. في ايه؟ هو صوته طالع منين؟ مش عارف انت مين يا عم؟ ايه؟ انت لابسك عفريت اسد ولا في ايه؟ امشي يلا من هنا وما اشوفكوش واقفين على الناس. لا مش طبيعي، ده انت صوتك اتخن من الرجاله اللي واقفين قصادك دول، هم خايفين منك اصلا. كنا واقفين ليه؟ كنتوا بتقولوا ايه؟ انتوا واقفين بقى بتعملوا ايه؟ كلبس بجنيه، بقول لك يا ده اعورك وربنا. الله، انت بتقول ايه؟ انت بتقول ايه؟ انت بتقول ايه؟ بتطولي ليه؟ بتطولي ليه؟ عايز ايه بقى انت وهو منك ليه؟ كنتوا بتقولوا ايه؟ انت بتقولي ايه؟ هو ايه اللي حصل؟ هو انت شلت زورك وركبت ماسوره 7 بوصه؟ انت مالك؟ يا استاذ اعوذ بالله الشيطان الرجيم. انت اللي بتتكلمي؟ انا اللي بتكلم. هو انا اللي حاسس ان انت كنت شغاله في اوبرا. لو ما تتكلمي عادي، ما تتكلمي طبيعي، اتكلمي طبيعي، الفيديو هيطلع احسن صدقيني. في ايه؟ ما طبيعي تبقى خايفين، اصل اول ما تسمعوا صوت دكر. رجاله ما تمشوا، رجاله رجالتي بس ما تمشوا بدل ما تتاكلوا. امشوا نصيحه مني، امشوا بدل ما تحصل جريمه وتنزل على الصفحات والكلام ده كله. ايه الضحكه دي؟ ايوه اسمع وربنا فكرتني بيه. امشي انا قلت لكم امشوا هتبلعكم، امشوا اقسم بالله هتبلعكم، امشوا يا جدعان.